كيفاش نتريني باش نزيد الكتلة العضلية؟ شكون هذا؟ هدايا انا ملي كنت يلاه بديت كنتريني ما كنتش كنعرف كيفاش كنتريني، ما كنتش عارف شنو programme خصني نترينا به، ما كنتش عارف شنو هما الحاجات اللي خصني نعدل باش نزيد الكتلة العضلية. كنت غير كنمشي نتريني ما عنديش شي هدف، المهم خصني نتفورما، ماشي ما خصنيش نتفورما، ولكن ما عرفتش شنو الحاجات اللي خصني نكون كنعدلهم باش نقدر نربي الفورما. هكذا كيفاش كنت وهذا انا دابا. كيفاش نتريني باش نزيد الكتلة العضلية؟ خصني نتريني حتى الفشل العضلي ولا قريب من الفشل العضلي. انا نقول لك تريني حتى الفشل العضلي. شنو هو الفشل العضلي؟ تريني حتى ما يبقاش فيك الجهد كتنزل الثقل. الا كنتي واحد الشخص بديتي كترينار وما عرفتش كيفاش ترينار، احسن حاجة هي يكون عندك coach باش كتسرع الوتيره ديالك باش تبني ال muscle، يكون coach online ولا يكون coach personnel، المهم باش يسرع لك الوتيره اللي غادا تبني بها ال muscle ديالك. كما عارفين باش نزيد ال muscle خصني نتريني الفشل العضلي، هذه حاجة مفروغ منها. والحاجات اللي خصك تعدلهم هي تشبر واحد les exercices وبقى تخدم عليهم دائما. الاغلاط اللي كنت كنعمل هي كنت كنخدم بزاف د التمارين، حصة نخدم تمرين، الحصة اللي موراها نخدم تمرين، الحصة عاود موراها نخدم تمرين. ما كنتش كنشبر تمرين واحد ونحاول نتطور فيه. هذا انا ملي ما كنتش كنشبر تمرين واحد ونحاول نتطور فيه، كنت كنمشي كنتريني اليوم مثلا غنمشي غنتريني barre fixe، لا غدا السيمانة اللي ما جا غنمشي غنتريني مع فاش من عاوش من exercice واحد اخر. كنبقى نبدل، مرة exercice هذا ديال الظهر، مرة exercice هذا الصدر، كنبقى نعاود وما كنحاولش نزيد في الثقل، كنتريني وصافي وكنخرج في حالي وما كتكونش كاينه شي نتيجة. في الاول الجسم ديالك كيتطور واحد شوية، ولكن من موراها انت ما كتبقاش تريني مزيان، الجسم ديالك ما كيبقاش يتطور موراها. احسن حاجة تقدر تعدل هي تشبر مثلا الا كنتي كتريني غتشبر مثلا غتعمل 10 د les séries من كل 10 sets من كل تمرين في السيمانة الا بغيتي تطور ديك العضلة. مثلا نقولوا عندك مثلا ال biceps، عندك الضعف في ال biceps ولا ال triceps. دابا انت ما خصكش تفكر في هادشي هذا صراحة، انت دابا خصك تريني العضلات كاملين باش الجسم ديالك يكبر. انت الا كنتي باقي يلاه بادي ما عندك شي مشكل انت في شي عضلة، خصك تريني الجسم ديالك كامل، حيتاش انت دابا خصك الحجم، الحجم هو كل شيء. انت دابا خصك تماصي باش الجسم ديالك يكبر، خصوصا الا كانت فيك الفورمة فحال هيدا skinny، بديتي بواحد الشخص فحال الا بديت فحال هيدا skinny، ماشي skinny fat، ما كنتش زعما واحد الشخص اللي مشحم ولا واحد الشخص اللي عندي الدهون بزاف، لا بديت واحد الشخص skinny، الجسم ديالي كان رقيق بزاف. غتشبر عضلات وغتبقى تعاود تخدم اليوم. ال programme اللي كنمشي عليه انا باش ملي كنكون كنبغي نماصي ونزيد في الجهد ديالي في العضلات، شنو كنعمل؟ كنعمل جوج د les exercices لكل عضلة، جوج les exercices لكل عضلة. دابا هذا شنو هذا؟ هذا الصدر. الصدر مثلا في السيمانة كاملة غنخدم جوج les exercices صافي، في السيمانة كاملة غنكون كنخدم جوج les exercices وغنطور منهم وغنعمل فيهم ال sets طالعين، غنعمل من 8 حتى 10 ال sets في كل سيمانه بالنسبة للعضله، العضلة اللي غنبغي نطورها. مثلا انا غنمشي la salle اليوم مثلا الاثنين، غنتريني الصدر، غنتريني جوج العضلات، غنتريني مثلا في ال flat bench، غنتريني شنو كتسمى بالماكوار بال dumbbells، غنخدم flat، من موراها غنخدم خدمة وحده اخرى ديال الظهر اللي هي ال barre fixe في ال machine. موراها شنو غنعمل؟ عاود غنخدم نفس الخدمة ديال ال chest ال incline. غنخدم هاد الخدمات هادو كل سيمانه نفس الخدمات، وغنبقى نطور فيهم بالثقل، غنبقى نزيد في الثقل في كل حصة. كل ما زدت في الثقل كل ما الجسم ديالك غادي يكبر. كل حصة غنبقى نزيد في الثقل، كل حصة نزيد في الثقل، ما غنبدلش les exercices، غنبقى كل حصة نزيد في الثقل ونعوض التكنيك ديالي حتى نطور في راسي في ديك les exercices. نبدا مثلا كنت باقي ضعيف في ديك العضله، غنبدا ب5 كيلو، غنبقى طالع معاها ل10، 12 ونص، 15، 20، 25، حتى 30، 35، حتى 40 كيلو في الدمبل. بطبيعة الحال هنايا بديت، شحال كنت كنهز في ال dumbbells؟ 5 كيلو، 10 كيلو. هنايا كنهز 40 كيلو، 37 ونص، على حسب واش غنضرب بها 8 ديال ال répétitions ولا 12 répétitions. وديك الثقل اللي غنخدم به غنبدا به اللي هي كتسمى الشده. غنتريني بشده عاليه، غنتريني بالثقل اللي كيخليني نخدم ونحس براسي خدام. غنسخن في الاول وموراها direct كندخل في الثقل. كنسخن مزيان، موراها كندخل في الثقل direct. ما كنبداش بالثقل هابط وموراها كنبدا طالع في les exercices. كنبدا بالثقل الاول اللي كنكمل به ال série. مثلا كنبدا مثلا عندي نخدم صدر، غنبدا بال dumbbells 35، غنضرب بهم ثلاثة السيريات ديالي. ال série الا كنت كنضرب مثلا بال dumbbells 8 ديال répétitions، غنضرب بهم 8، 3 بهم. نقدر الاولي نضرب به 8، الثاني نضرب به 6، الثالث حتى هو نضرب 6. نفس الشيء لجميع العضلات. موراها الا مشيت لل biceps، غنتريني، غنخدم ال biceps بثلاثة ديال les séries ولا جوج ديال les séries في الحصة. ال biceps غنسخنو، من موراها غندخل direct في الثقل. مثلا في ال biceps كنهز مثلا 20 في ال dumbbells، غنبدا ب20 direct. ال série الاولية ديالي نضرب بها شحال ما قدرت، ال série الثانية حتى هي شحال ما قدرت، ال série الثالثة حتى هي شحال ما قدرت. triceps نفس الشيء، غندخل في ال triceps، غنسخن العضلة في واحد شي ثلاثة شي جوج ديال ال sets ديال التسخينات، ال warm-up، موراها غندخل في الثقل direct، الثقل اللي كيخليني نوصل للفشل العضلي. اللي هيخلي الثقل اللي كتكون عنده شده عالية هو الثقل اللي كتقدر تضرب فيه 10 وكتحس براسك كتموت معاها. هذاك هو الثقل اللي غتبدا به direct. هاد الحاجات غيخليوك développer. هادشي هذا غنطبقوه على جميع العضلات، جميع العضلات غطبق عليهم هادشي هذا. جاك هادشي هذا معقد شويه، تصرد لي في الواتساب، غنعطيك programme خاص ديالك باش يكون عندك كلشي exact وتعرف راسك التمارين اللي غتعدل، شحال المجموعات، شحال التكرارات، داكشي كامل يكون عندك مفصل. الا بغيتي ال coaching غتصرد لي في الواتساب ولا غتصرد لي في ال lien اللي كاين في ال description ولا حتى في انستغرام. بالنسبة العضلات اللي غتركز عليهم كواحد باقي يلاه بادي هما ال arms، والظهر والكتف الجانبي. هاد العضلات هادو هما اللي غيعطيوك منظر رجولي، كيتسموا ال aesthetic muscles، اللي كيعطيوك ال esthétique، واحد الجسم اللي كيتسمى aesthetics، اللي خصنا نوصلوا لواحد الجسم اللي كي attirer الجنس اللطيف، واحد الجنس اللي كيبان سيكسي، واحد الجسم اللي كيبان واعر. علاش هاد العضلات هادو بالخصوص؟ مثلا الكتف الجانبي ضروري ما غادي يعاودو، ضروري ما يكون عندك 10 المجموعات في السيمانة ديالك باش développer الكتف. الجناب هما اللي كيبينوا لك الجسم ديالك عريض. غنوريكم كيفاش. الكتف الجانبي هو اللي دابا هذا هو الجسم ديالنا، ها هذا الجسم ديالنا بحال هيدا، وهذا هو الخصر ديالنا بحال هيدا، هو اللي كيبين لك ديك ال V taper. كتسمى ال V taper، هو النسبة البعد ديال الكتف على ال V taper، هاد الزاوية هادي وهادي، كل ما كيكون V ال V هو كتسمى ال aesthetics. ديك ال V taper كتكون عندك الفرق ما بين الكتف والحجم ديال ال waist، شنو كيتسمى بالعربية الخصر ديالك. الا عملتي هادشي هذا غيرجع عندك جسم. رياضي، غيرجع عندك واحد الجسم اللي كيبان esthétique. هذا الجسم هذا بطبيعة الحال شنو خصو؟ ال performance diet اللي عندي عليها فيديو في يوتيوب. خصك ضروري تفرج ديك الفيديو اللي كنهضر فيه على ال performance diet، هي اللي غتعاونك تبني هذا الجسم هذا دغيا، وهي اللي غتعاونك، ماشي الكيتو، ماشي الحاجات اخرين، ماشي ال carnivore. ال performance diet، ال bodybuilding diet هي اللي غتوصلك لهذا ال niveau هذا. باش نزيدو الكتلة العضلية خصنا نترينيو الجسم ديالنا. العضلة خصنا نترينيوها جوج المرات في السيمانة حتى ثلاثة المرات في السيمانة باش نوصلو لديك 10 sets في كل عضله. انا شخصيا كنشبر عضلة واحدة وكنركز عليها مزيان، كنشبر exercice ولا جوج les exercices وكنركز عليهم مزيان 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 حتى كنديفلوبا فيهم. مثلا غنشبر مثلا ال biceps، ال bicep curls، غنبقى نترينيهم اليوم. مثلا اليوم الاثنين عندي bicep curls وعندي مثلا triceps، غنشبر ديك جوج les exercices وغنبقى نخدمهم، غنبقى نزيد لهم في الثقل دائما. نفس les exercices، كنمشي كنزيد لهم في الثقل، كنمشي كنزيد لهم في الثقل، واخا كندخل معاهم شوية ال ego lifting ولكن ماشي مشكل. المهم باش يخليني نبقى نبروغريسي في ديك les exercices. كل ما كنشوف راسي كنبروغريسي كل ما ماشي مزيان، كل ما ال développement كيتزاد، كل ما الجسم ديالك كيزيد يكبر. ملي غتبقى تعمل هادشي هذا، مثلا غنشبر انا نقول لك شنو exercice، شكون هما les exercices، وغنشرح لك الحصة ديالك كيفاش غدوز. الحصة الاولية ديالك غتدخل la salle، غتسخن مزيان، ما تسخنش في ال tapis، ما تعملش ال cardio الاول، غتمشي direct غتخدم اول خدمة هو ال flat bench. ال flat bench غتمشي غتضرب ال série، تضرب ثلاثة د les séries في ال flat bench. من موراها غتمشي غتخدم الظهر ديالك، واحد الخدمة ديال الظهر اللي هي ال barre fixe. من مورا ال barre fixe، ال barre fixe حتى هي غتخدم فيها ثلاثة ديال التكرارات حتى هي. موراها غترجع عند ال bench، غتعمل ال incline، الزاوية ديال ال incline اللي كتجي عالية باش تخدم الصدر الفوقاني. علاش عملت لك هاد les exercices هادو ديال ال flat bench وال incline؟ باش l'avant-bras ديالك والدراع ديالك حتى هو يسانس الخدمه، خصوصا كواحد باقي مبتدئ، باش تسانس هاد les exercices هادو، يتزاد لك القوة في الدراعين ديالك حتى هما، حيت تقدر تمشي تخدم مثلا وفي نفس الوقت تشبر التكنيك ضد هاد les exercices هادو. من مورا ما غتخدم بال incline غترجع للظهر، غتخدم ديك الخدمة اللي كتجي ديال كتجبد من الظهر اللي معروفه، ها هي cable row كتسمى، هي تخدم هاد الخدمة هادي ديال ال cable row. صافي، هادو هما جوج الخدمات اللي غيكونوا عندك ديال الظهر. هاد جوج الخدمات غتطورهم في واحد 6 شهور، غتخدم غير هاد جوج الخدمات. عندك هاد الخدمة هادي وعندك lat pull down. انت كواحد باقي مبتدئ غتخدم لي غير هاد جوج الخدمات، صافي، من 6 شهور اللي ما جا غتلاحظ بلي الجسم ديالك كيتطور، غتلاحظ الجسم ديالك كيتطور. غتركز هاد جوج الخدمات، تبقى تزيد لهم الثقل بشوية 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 وانت ماشي، بشوية بشوية وانت ماشي، والجسم ديالك غيبدا يتطور. هادو هما الخدمات اللي غتخدم في الاول. من مورا ما غتسالي هاد جوج الخدمات هادو في النهار الاول، شنو غتمشي تخدم موراها؟ غتخدم ال triceps. شمن خدمة ديال ال triceps غتخدمها في النهار الاول؟ غتخدم triceps، تسمى triceps من الخلف. back triceps، شنو الاسم ديالها بالانجليزية؟ Rear triceps وقيله نسيت الاسم ديالها. المهم فين هي ديك الخدمة؟ تخدم triceps push down، هي هاد الخدمة هادي كتسمى تخدمها بديك اللي كيجي فحال هذا، هو هذا. خدمة بهادي triceps push down، كتعلي في ال machine، كتطلع ال machine حتى للراس وكتخدم triceps push down. بالنسبة للحصه هذه غتخدم هاد الخدمة هذه ديال ال triceps، تعمل فيها 3 حتى 4 ديال التكرارات. عمل فيها غير ثلاثة ديال ال séries في ال sets في الحصة الاولى، وغتخدم موراها ال biceps curls. موراها تخدم ال biceps ال curls، تخدمو non cheat bicep curls. غتجلس في الكرسي وغتخدم ال non cheat bicep curls، ال biceps ديالك كيبقى لاصق، وغتخدم حتى هي ثلاثة ديال التكرارات في هاد الكرسي بحال هكا، كيجي لاصق في les coudes، ال triceps ديالك كتجي لاصقه في الكرسي وكتبدا تطلع عند ال biceps. المهم هادشي هذا كامل exact، غنصور لك في ال coaching، غنصور لك كلشي هادشي هذا بعد من ال coaching. حاجة اخرى ملي غتسال، هذا بالنسبة النهار الاول، غتعمل هاد les exercices هاد النهار الاول صافي وغتوقف. موراها غدوز النهار الثاني. شنو غتخدم النهار الثاني؟ غتخدم legs. مورا ما غتخدم هاد النهار الاول هذا غتمشي تخدم legs. بالنسبة لل legs غنعطيك هاد les exercices هادو غتركز فيهم. اول حاجة خصني نبدا بها بال legs هي ال legs extension. هاد الخدمة هادي ال legs extension حتى هي غتخدمها النهار الثاني، غتبدا بها، غتسخن التسخينات ديالك، موراها غتبدا بها كما شرحت لك في الاول الفيديو. من موراها غتخدم ال RDLs، غتخدمو كيتسمى الفخاد اللور، غتخدمهم يا اما بالباره كتسمى RDLs barbell Romanian deadlift، تخدم ال Romanian deadlift، تخدمهم باش تستهدف الفخاد اللور. هاد جوج les exercices هادو ضروري النهار الفخاد غتبقى تعاودهم ضروري يوميا. هاد جوج les exercices هادو غنمشي غتبقى تخدم هاد les exercices هادو، مشي عاود هاد les exercices، مشي عاود دابا وساعة وبقى تطور فيهم. هاد بالاحسن تخدمها بال barbell باش هي هذيك تخدم شوية على ال mobilité ديالك حتى هي وتتعلم تخدم بال barbell مزيان. الا بغيتي خدمها في Smith machine كما كنخدمها هنا، كيعجبني نخدم بال RDLs في ال Smith machine. هادشي بالنسبة للنهار الثاني. من موراها ما غنخدمو هاد l'exercice هذا، غنزيدو معاه l'exercice انا اللي كيعجبني هو ال leg press، leg press machine. غتخدم ال leg press machine، هاد ثلاثة les exercices غتركز فيهم مزيان: ال leg press، legs extension وال RDLs. هادو كافيين باش يستهدفوا لك الفخذ، باش يكون عندك الفخذ كبار. ما غنتعمقش معاك في شي حاجات ديال ال bodybuilders بحال ال adductors، خصوصا لما كنتيش واحد الشخص اللي باغي تشارك، باغي يروح لجسم رياضي، بلا ما تبقى تحمق راسك تخدم ال adductors، بلا ماشي، خصوصا دابا باقي كمبتدئ، بلا ما تخدم ال adductors، ما عندك ما تعمل بيهم. هاد ثلاثة les exercices تحاول تطور راسك فيهم مزيان، غادي تمشي فيهم مزيان، تبقى يوميا كتزيد الثقل، كل حصة بحاول تزيد الثقل، تحاول تزيد الشدة وتحاول تركز في الخدمة ديالك ملي تكون خدام هاد الخدمات هادو. شنو اخر غتزيد في النهار ديال الثاني ديال الفخاط؟ غتزيد ال calves اللي هما les mollets. غتخدم les mollets، هاد اربعة les exercices، عندك اربعة les exercices في الحصه، غادي نمشي غتعطي فيهم الشحط. كل exercice تعمل فيه ثلاثة د les séries، غادي تمشي تعطي فيهم الشحط. وكل حصه، كل سيمانه تحاول تطور من راسك، كل سيمانه حاول تزيد الثقل ولا زيد في التركيز ديالك في الخدمه، زيد في شنو مسمي، خدم الخدمة perfect، حاول perfecter ال forme ديالك، خدم ديك الشيء الخدمة تكون صحيحه، ما تبدلش les exercices، كمل على نفس les exercices، ديك les exercices اللي هادو وريتهم لك، بقى تعاود فيهم دائما. هادشي بالنسبة للنهار الثاني. النهار الثالث شنو غيكون؟ غتعمل فيه راحه. النهار الثالث شنو غتعمل فيه؟ غتعمل فيه راحه. اثنين خدمتي الفوق، ثلاث خدمتي السفلي. نهار الثالث غادي ترتاح الجهاز العصبي ديالك. من موراها النهار الرابع غتعاود نفس الحاجات اللي خدمتيهم في النهار الاول، نفس الخدمات، غير هي ملي غنوصلو triceps غتخدم لي triceps، شنو كيتسمى triceps overhead. تخدم هاد الخدمة هادي ديال ال triceps، كيتسمى triceps overhead triceps extension cable. غتخدم لي هاد الخدمة هادي غتخدمها ال overhead triceps extension، تخلي الكود ديالك مجموع، وغتخدم هاد الخدمة هادي حتى هي بهاد العود هذا اللي كيكون ما عرفتش شنو الاسم ديالو. وبالنسبة لل biceps غتبدل ال biceps وغتخدم biceps ماشي ال curls، hammer curls. هتخدم ال hammer curls بالنسبة لل biceps هتخدم ال hammer curls كيتسمى، كتخدم بحال هيدا بال biceps. هادو هما الخدمات اللي غتخدم. غتبد النهار اللي قلت لك، النهار الرابع، النهار الثالث اللي غيكون عندك فيه غتخدم معاه الفوق، غتخدم هاد الخدمة ديال ال hammer curls. هادو هما الحاجات اللي غتبدل في النهار ديالك الثالث. صافي، حتى حاجة اخرى. هادو هما الخدمات اللي غتخدم، هادو هما les exercices اللي غتخدم، ما عندك ما تبدل. هادو هما les exercices باش خصني نطورك في هاد les exercices، نزيدو نطورو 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 باش كنعرفو راسنا واش كنطورو ولا لا. وموراها الجسم ديالك غيبدا يتطور شوية بشوية مع كذا كل performance diet اللي عملك في الفيديو اخر، وانت ماشي مزيان perfect. وبالنسبة للفخاض ما غنبدلو فيهم حتى حاجة، غتعاود تخدم نفس les exercices كما قلت لك النهار الثاني اللي هضرنا عليهم، غتعاود تخدم نفس les exercices وبقى تطور فيهم، طور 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 باش بلا ما نعقدوا الامور. هذا ما كان. ما تنساش تفرج ال performance diet اللي هي واحد الحاجة ضرورية ضرورية. performance diet، فيديو ديال performance diet اللي غيكمل لك هذا الفيديو هذا. دابا هذا الفيديو هذا 30% performance diet هو الحاجات اللي بقات باش الجسم ديالك نوصلوه لاحسن niveau ان شاء الله. بغيتي ال coaching عارف فين غتجبرني، في انستغرام ولا في ال link اللي في ال description فين عندي ال course. هادو هما الحاجات اللي غتحتاج انت كمبتدئ باش تطور الجسم ديالك باسرع طريقه وباحسن طريقه وبدون ما نعقدوا الامور، باش تبقى ماشي مزيان في الحصص ديالك وتبقى ماشي مزيان وتشوف واحد ال résultat. تشوفوا.